شوف الفرق ما بين الحكام الجزائريين والمغاربة سنة 65 ولا ما على باليش. Bien sûr راك تقارن ما بين راجل اللي هو الحسن الثاني وماداما يسموه الهواري بومدين. العربي، عاود عاود نهض لك طلع. راك تقارن ما بين راجل اللي هو الحسن الثاني وماداما يسموه الهواري بومدين. يعطيني معركة يشارك فيها هواري بومدين، يعطيني معركه، هو يلبس البزه العسكريه، بصح واش المعارك شارك فيها؟ انا نقول لكم المعارك اللي دارها هواري بومدين هو القتل تاع الشعب تاعو. الاسم الحقيقي نتاع هواري بومدين هو محمد بوخروبه، باش الجزائريين ما يزيدوش يعاودوا، راهم يفتحوا في واحد النقاط تحرجهم. حياته كامل عايش في الحرير ويتقلب في الحرير. انت برك جزائري قواد اللي راك عايش في الذل والهوان والشر والجوع والميزيريه والحقره وقابل بها، فما تقدرش انت، ما نقدرش نفهمك انه هواري بومدين اللي هو محمد بوخروبه، ما نقدرش نفهمها لك، ما نقدرش نشرحها لك. انت ال maximum نتاعك جزائري كلب هو انك تجري ورا الماكلة نتاعك، تجري ورا كرشك. عمرك ما تقدر تعبر على مواقفك وتعبر على ارائك برجوله، لانك ما تربيتش على الرجوله، تربيت على الذل، تربيت على الهوان.